السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. الصوت معانا النهارده صوت مهم جدا، ومعانا صوت مهم جدا بنستخدمه كتير في الانجليزي، والصوت ده مهم جدا لازم تاخد بالك منه. ايه اهو ده بالظبط الصوت اللي معانا النهارده. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. This is Mr. Perfect and this is بماستر الامريكان اكسنت. طيب ومعانا النهارده ساوند. طيب ايه مواصفات ساوند ده؟ ما تيجي نشوف حركه اللبس والتونج بتبقى عامله ازاي. ونبتدي كالعاده بحركه اللبس. حركه اللبس هنا بتبقى further apart than a sound and relaxed. يعني الكلام ده بتبقى مستريحه، ما تبقاش متشنجه، تبقى اللبس بتبقى مستريحه، بتقول ايه. تاني حاجه معانا اللي هو حركه التونج، والتونج هنا بيبقى ريلاكسد مش متشنج، وفي نفس ذات الوقت في الميد هاي بوزيشن. انطقوا امتى يا مستر بيرفكت؟ اقول لك تنطقوا اما تلاقي الاي ليتر، وده اول common spelling pattern معانا اللي هو الاي ليتر. طيب for example تعال نشوف get get. تاني زي ايه؟ end تاني زي ايه؟ next. طيب تاني زي ايه؟ general. That's it. تاني common spelling pattern معانا اللي هو EA. ايوه هو ده EA. طيب اول ما بنشوف EA بننطقها sound. طيب زي ايه؟ زي الكلمه اللي انا كنت بتلخبط فيها heavy. انا كنت بقولها heavy، كنت بقولها اللي هو A sound، بس هي heavy. طيب تاني زي ايه؟ head. طيب تاني زي ايه؟ تعالى كده نشوف. الماضي من read read اللي هو يقيس حاجه measure. احنا عارفين ان لكل قاعده شواذ. طيب حلو قوي، كلام جميل. اقول لك كده في اول اكسبشن معانا اللي هو said. تاني حاجه says. تالت حاجه again. رابع حاجه against. خامس حاجه any. اخر اكسبشن many. خد بالك الفيرب say اللي هو يقول، هو بيبقى a sound، لما بيجي present بيبقى a sound. طيب لو كان في الماضي في ناس بتقول سيد، بس هو في الحقيقة مش سيد، هو sound فبنقول said. طيب لما بنحط له s في ناس بتقول says، بس هو في الحقيقة says. خد بالك عشان بيلخبط ناس كتير. طب ما تيجي ناخد word pairs يا مستر بيرفكت ونمارس مع بعض. فكرة حلوة، لا وجديدة. أول word pairs معانا اللي هي presidential election. تاني word pairs معانا اللي هي bend your legs. تالت word pairs اللي هي plenty of energy. energy. رابع word pairs معانا اللي هي remember the pledge. خامس word pairs معانا اللي هي better friend. better friend. سادس word pairs heavy metal. heavy metal. سابع word pairs معانا اللي هو get better. يا ولا تعالى بالإليجانت دريس اللي انت لابسه ده. elegant dress. تاسع word pairs معانا اللي هو next Wednesday. Wednesday. خد بالك ما تقولش next Wednesday. عاشر word pairs والاخير معانا اللي هو well read. طب ما تيجي كده يا مستر بيرفكت ناخد سينسز ونبراكتس مع بعضنا. ما شاء الله بقيت تقولها سينسز اهو. لا عايش. ناخد sentences. First sentence: without some extra effort you will never excel.
ومن هنا ناخد ان كلمة excel to do something very well or much better than most people. For example, Mr. Perfect has always excelled at foreign languages. تاني sentence, Jenny and her friend had eggs for breakfast. تالت sentence, I expect the session to end at 10. On the 7th of February. So on the 7th of February, the weather was wet. The fifth sentence and the last one, I see my best friend Fred every 7 days. طيب وبكده نكون وصلنا لنهايه حلقتنا النهارده. اتمنى ان انت تكون فهمت حاجه ايه هو الايه ساوند ده وبيتنطق ازاي وبيتنطق امتى. لو انت على اليوتيوب بقى ما تحرمناش من سبسكرايباتك، وفي جرس هنا برضو مش عارف تقريبا هنا دوس عليه عشان تتابع كل اللي ينزل جديد. ولو انت على الفيسبوك ممكن تلاقي هنا زرار اللايك هتلاقيه فوق اكيد، يعني اكيد في الصفحه. والشير، خيركم من تعلم العلم وعلمه والكلام ده كله. والكومنتس، في حاجات جديده جدا في الكومنتس. انت ممكن تمنشن صحابك وتقول لهم ايه ساوند بيتنطق، ايه ساوند وبيتنطق اما تشوف اللتر اي والاي اي والكلام ده كله. فمنشن صحابك وعرفهم برضو. وبس كده، السلام عليكم.